مرحبا بالمعلميه ديالنا في سلسلة اجي تفهم مع كروي، حيت كل مشروع هو تحدي جديد. اجي تفهم مع كروي هي سلسلة من الفيديوهات اللي كتعرفكم اكثر على منتجاتنا والمميزات ديالها. اليوم غادي نهضروا على منتجات الدوش اللي كتقدمها كروي، اللي كتشمل مجموعة واسعة من الدوشات باش توفروا جميع احتياجات زبنائكم. لكن اللي كيميز كروي هما الدوشات thermostatiques بتكنولوجيا turbostat. هاد التكنولوجيا كتضمن ان الحرارة غادي تبقى ثابتة، وحتى اذا سديتي الترموستات وعاودتي فتحتيه غادي تلقى نفس الحرارة، عكس الدوشات الاخرى اللي خاصك تسنى باش توصل للحرارة المناسبة. وفي حاله نقص الضغط ديال الماء البارد، الماء الساخن كيتاقلم بسرعة باش يتفادى اي خطر ديال الحروق. تقدر تعرف تكنولوجيا turbostat من خلال الرمز ديالها اللي كيكون موجود في l'emballage ديال المنتج، وحتى في المواصفات التقنية ديال المنتجات اللي كتحملها التكنولوجيا. هادو بعض المنتجات اللي كتجمعها التكنولوجيات المبتكره. سي ال plombier، باختيارك حلول دوشات كروي كتقدم لزبنائك الامان، الراحة وتوفير الماء والمال. سؤال الحلقة: شنو اللي كيخلي ال turbostat يضمن دوش مريح؟ أ. الحفاظ على درجة الحرارة رغم تغييرات الضغط والحرارة. ب. تخفيض استهلاك الماء. إيوا شنو كتسنى؟ خلي j'aime و commentaire بالجواب الصحيح باش تشارك في القرعة وتربح مع كروي. مع كروي ديما الجديد.